الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والكلمة طيبة بنعطاك لا إله إلا الله محمد رسول الله دائما كلمة شهادت ماني गवाही أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله دائما كلمة تمجيد ماني بزرگي سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم Salama كلمة توحيد ماني أكيد لا إله إلا الله له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو لا يموت أبدا ذو الجلال والإكرام بيد الخير وعلى كل شيء قدير تنسم كلمة أستغفر الله توبة أستغفر الله من كل ذنب أذنبته أمة أو تارك سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلمه ومن الذنب الذي لا أعلمه إنك أنت على الغيوب وستر القلوب وأفعال الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان كل ما الذي كفر وأنا كفر سنجات أنا وإني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم به واستغفرك لما لا أعلم تبت عنه واتبعت من الكفر والشرك والكذب والبدعة والانتواء والبهتان ومعاصي كل أسلمت وآمنت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله इमाम, दूसरे इमाम, तीसरे इमाम, चौथे इमाम, पांचवें इमाम, छठे इमाम, सातवें इमाम, आठवें इमाम, नवें इमाम, 10वें इमाम, 11वें इमाम, 12वें इमाम। Canım